محمد، قدامنا بوقه جدا كبيرة. انت شبيه خايف؟ عفو عليك، انا خايف؟ عفو عليك. بعد هذا الصوت ما طقطقة جاي سمعه شنو؟ هاي اركب اركب اذا يفوت سالم. ولك ايش بيك ترجف وخايف؟ طبعا اخاف، غير هاي اول بوقه الي، يعني شو تريد العب وياك من ضدك؟ شوف، هي صحيح هاي اول بوقه الك، بس جاي اشوف بيك مستقبل اجرامي جدا مهم، يعني كل مقومات النجاح بيك. انت ليش محسسني انا زيدان؟ هو انا حرامي، وين شفت مقومات النجاح بيه؟ محمد، ترى هاي مهمة جدا كبيرة، يعني يحتاج لها زلم. ليش ما قلت من البارحة؟ اليوم وديت مرتي لاهلها. شوف، كافي خوف وتمثلت وركز وياي بهاي الخريطة. خريطة؟ إيه. متغيرة تونس. بقول لك شو وداك تونس؟ هاي خريطة البيت اللي راح نسطي عليه. ها اخوك، بس شوف لي الحمام، اكيد راح احتاجه. محمد انتبه وياي، هذا البيت من الداخل بيه كاميرات مراقبة. يعني راح نفتح بسلدي. ويك يا سيدي؟ شوف، الساعة 2 بالليل راح نتوجه لهذا البيت، ايش راح نسوي؟ نقرا الفاتحة تسهيلا. لك يا فاتحة، راح نخطب لونبوك. شوف، راح نطفر من السياج ونتوجه مباشرة للمطبخ، راح ندخل منه. شوف، هذا هو المطبخ. إيه. فاصوليا. ولك شو مدري؟ شميتها هاي الريحة بالخريطة، هذا الكبرى المن مخليه بس للنشلة غير القطة روايح. انتبه وياي. راح نمشي بخطوات جدا ثابتة، ماشي؟ راح نطلع من المطبخ. بس ارجع لي شوية للمطبخ استاذ. شكو؟ اكو شوية موز على الكاونتر، بس اخذ لي موزاية. ولك انتبه وياي، راح نطلع من المطبخ، وين نروح؟ للحمام. ولك انت ايش عندك بالحمام؟ غير ماكلين فاصوليا، واذا احنا لماذا دخلنا من المطبخ؟ شوف، الفاصوليا ما تاكلها، وثاني شيء هذا اكل العالم، انت شلون تاكله؟ مو حرام؟ اقول لك انت طاب تبوق لو تتوب. انتبه وياي. وياك. راح نطلع من المطبخ، راح نتوجه وين؟ لغرفة النوم. اي صحيح، ورا الفاصوليا نحتاج قيلولة. الله اكبر عليك. ولك نتوجه لغرفة النوم، لأن الكنز اللي نريد نبوقه موجود بغرفة النوم. إي قل لي هيك، قل لي هيك، أنت ما تحتاج قيلولة حتى ما تتاوبت. شوف، ما راح نتوجه لغرفة النوم، راح نفتح الباب بهدوء. جبته وياك. شنو هو؟ هدوء. الله أكبر عليك، ولك تدري لو لاقي حرامي غيرك كان سويت بيك، قتلتك من زمان. ولك أقصد هدوء، نفتح الباب على كيف؟ من نفتح الباب على كيف؟ وين راح نتوجه مباشرة؟ لللابتوب. لحظة، يعني احنا هاي الدوخة كلها والبوقة. إيه. لابتوب؟ أكيد. لا خليتني اكل فاصوليا، ولا قبلت تاخذ موزاية، وسمعتي طيحت حظها وسويتني حرامي، وتالي البوقة لابتوب؟ ولك هو صحيح لابتوب، بس انت تدري شنو بداخل هذا اللابتوب؟ ولك هذا بيه صفحة مال فيسبوك بيها 5000 صديق و100,000 متابع، ومو بس هيك، بيها قناة باليوتيوب بيها 15 مليون مشترك. يعني تدري هاي الصفحة إذا نهكرها بس من الفيس ايش قد نحصل علاقات، واليوتيوب ايش قد راح نحصل فلوس من خلال المشاهدات. اقول لك هاي خصوصيات العالم، انت ايش عليك بيها؟ يعني هي هاي صفحة واحد ينزل بيها أنشطته، حياته اليومية، يحكي ويا أصدقائه، يتعرف على ناس، تبوك تهكرها إلمن، ما تقول لي إلمن، خوف أنت إذا بخير، سوي لك صفحة وخلي يجوك متابعين وأصدقاء وتعرف على العالم، ليش تبوكهم؟ ليش تهكرهم؟ ولك استوك تريد تاكل أكلهم والموز مالتهم، هسه انكسر قلبك على الصفحات مالتهم؟ أقول لك أنا هيك بوقة ما تشرفني بصراحة، أنا بس الخوف اللي خفتها بشدة ونص. هسه تفضل. ولك شنو هاي؟ هاي علبة شكليت، شلون تريد نروح نبوق العالم وإيدنا فارغة؟